شنو معنى القرين؟ هل هو ملك ام نوع من انواع الجن؟ خليك تتابع. دائما نسمع باسم هذا الكائن القرين من الناس او من الفيديوهات اللي تطلع على مواقع التواصل. القرين هو نوع من انواع الجن، وهذا القرين يصير ويا كل انسان اول ما يجي على الدنيا. وهذا القرين صفاته مثل صفاتك، والافعال اللي تسويها او اعمالك اللي تسويها تنعكس عليه وتبني شخصيته اللي هي بيدك. يعني اذا كنت خير وانسان صالح ومؤمن وتفعل الخير، راح يكون وياك زين ويدفعك للخيرات والاعمال الصالحة اللي ترضى الله. اما اذا كنت انسان سيء وتفعل المعاصي وبعيد عن دينك وتغضب الله تعالى، فراح يكون عليك صفة شر، وهو يعينك للمعاصي والذنوب وسخط الله تعالى. فبين قوسين، مصير هذا القرين اللي الله تعالى خلقه وياك بالولادة هو بيدك، وانت تحدد شخصيته، يا اما شر يا اما خير. والقرين هذا لما تموت ويدفنونك راح يوقف على قبرك ويقوم يبكي عليك ومن بعدها يروح. زين عادل، اقدر اتصل بهذا القرين؟ اي نعم، تقدر تتصل به من خلال طقوس انت تسويها، واحد الطقوس او احد البوابات اللي تدخلك على هذا القرين واللي هو المرآة. فدائما انت لا توقف قدام المرآة بشكل كلش طويل، فقط خليها على قد حاجتك ووخر منها. او هسه وصلنا لنهاية الفيديو، حطوا لنا لايك ومتابعة وكتبوا لنا رايكم بالتعليقات.